اخر مرة كنت بت في تيغدوين في هاد l'auberge، وهاد المرة غادي نكمل ال trajet لدوار انفكو. المهم الخوت حنا دابا وصلنا لانفكو، وفي هاد الطريق هاد المناظر الطبيعية كاملة غادي نشوفوها. صراحة trajet ساهل ديروه. شو هاد البلاصة دابا تقريبا بقى واحد 2 كيلومتر. صراحة كاين ما يتشاف هنايا ما بين تيغدوين وما بين انفكو، كاين ما يتشاف ديال بصح، بالخصوص فاش كيكون كيطيح الثلج وحتى الصيف يصلح ديرو هاد ال trajet. هاد المسافة اللي كنت كنتمشى فيها فات ساعة ونص، اللي هي تقريبا اكثر من 20 كيلومتر. الناس اللي اول مرة غادي يتفرجوا في هاد الفيديوهات، هاد السلسلة كنديرها بديتها بإملشيل، ومورا إملشيل مشيت لدوار تيلمي، من بعد مشينا لدوار تيغدوين، ودابا انا شاد الطريق لدوار انفكو. المهم الخوت حنا دابا وصلنا لانفكو. بالنسبة للدوار هذا كيف كتشوفوا دزت كنت في تيغدوين ودزت لترغيست، ومن ترغيست جيت لانفكو. تقريبا تمشيت على رجلي 12 كيلومتر. 12 كيلومتر فاش كتسمعوها الخوت كتبان لكم شوية سهلة، ولكن هنا في الجبال شوية صعيبة، حيت فيها الطلوع والهبوط وفيها الفيلاجات. كتلقى village طويل خاصك تدور واحد الدورة طويلة باش الا كتجي مع لوطا. وبلا ما نهضروا على الجو، كاين البرد وكتمشاو. المهم تستاهل صراحة. نتوما قولوا لي في les commentaires واش تستاهل هاد الجبده اللي ضربناها 12 كيلومتر اللي تمشينا. بالنسبة لهاد الدوار ديال انفكو كيف كتشوفوا جا في وسط الجبال، كاين جبل هنا en face معايا، كاين جبل هنا، خلاص كاين جبل لهيه. يعني هاد انفكو جات في وسط ما بين، فهمتي، ما بين الجبال، وخلاص مورايا راه كاين جبل. ما عرفتش واش كيبان لكم، شتوه خلاص انا الشانطي. بالنسبة للواد راه هابط من تقريبا من إملشيل، راه كاع الجبال كيهبط منهم الماء كيمشي مع الدواور، كيبقى غادي وهابط. هو دابا راه غادي هكا، شتوه هو يبقى غادي غادي حتى ما عرفتش كاع انا دوار كاين لهيه. بالنسبة لميدلت وبوميه وشونفيت كاين من هاد الجهة هادي البلاكه لهيه ميدلت 160 كيلومتر، بوميه 110 كيلومتر، تونفيت 72 كيلومتر، والطريق خلاص كاينه لديك الجهة. بالنسبة للنقل المزدوج اللي كيدير راه هو اللي كيبان لكم واحد بالخضر وواحد بيض، هما هادو. كتبان لي صراحة الملاحظة اللي عندي على انفكو هو انه البني كاين ديور جداد بداو كيتبناو كيف كيبان لكم، راه هو الياجور احمر. ثاني ملاحظة بانت لي انه عندهم Cash Plus في الوقت اللي ترغيست وتيغدوين ما كاينش تما زعما هاد شي agence بحال هكا البريد ولا وفا كاش ولا Cash Plus. المهم كاينه تما Cash Plus كيف كتشوفوا. وحاجه اخرى بانت لي ملاحظة هي انه بوميه كاين المركوب كثير، حيت دابا راه كاين جوج ترونسبورات واقفين كيتسناو، يعني بجوج بهم غادي يمشيو غالبا غيمشيو لتونفيت من بعد بوميه من بعد ميدلت. حاجة اخرى الجو هنا كاين شوية ديال الصهد، ما كاينش البرد هنايا عكس البلاصة اللي كنا فيها دابا ترغيست وتيغدوين كاين البرد وكاين الثلج. دابا راه كان كيطيح الثلج تقريبا واحد شحال يكون طاح واقيلا واحد 5 السوايع، 5 السوايع هو كيطيح صراحة بواحد الطريقة زوينة.